في الاول هذه واحد 2000 سنه و500 كانت شمال افريقيا كتكون من موريتانيا وهو المغرب ديالنا، نوميديا الجزائر، وهذه فينيقيا كانت الدوله الفينيقيه كانت في صراع مع روما. من بعد روما تغلبت على الفينيقيين، ما بقاتش نوميديا ولات موريتانيا، يعني نسبة للمور وموروكوس، يعني الاسم الأول ديال المغرب موريتانيا الطنجية، موريتانيا القيصرية في الجزائر، وواحد إقليم في تونس. فوالا هو هذا نيت، موريتانيا الطنجية، موريتانيا القيصرية هي الجزائر، وموريتانيا ديال والإقليم ديال تونس تحت الاستعمار الروماني. جاو الأدارسة خداو تغلبوا على الرومان وخداو الشمال ديال المغرب اللي كان هو موريتانيا الطنجية، وخداو كذلك النص ديال موريتانيا القيصرية، يعني المغرب والجزائر. اذا كنشوفوا بانه الادارسه كانوا كيحكموا المغرب وكيحكموا جزء كبير من شمال وصحراء الجزائر. هادو الملوك بعد ما تقسموا ادارسه في التالي ديالهم كل واحد خدا منطقه، ولكن على العموم حاكمين كلهم المغرب والجزائر. هذه الدولة المرابطية يعني امبراطوريات ما بين الضفتين اوروبا وافريقيا، كتمشي من الاندلس حتى الواد السنغال لتحت، وقابطة المغرب والجزائر والصحراء الشرقية وموريتانيا. من بعدها جات هذه الدولة الموحدية قابطة الصحراء كاملة، المغرب، الاندلس، الجزائر كاملة بصحراءها، تونس وحتى ليبيا. هذه من مراكش كتحكم هذا الشيء كله. المرابطين كانوا جاو من سجل مسا، الموحدين جاو من تينمل، كلهم حكموا الأندلس والمغرب والجزائر والصحراء وموريتانيا. جات الدولة المارينية، سقوط الأندلس ديك الساعة بقات إشبيلية تسقطات، قابطة المغرب، ضاعت شوية الصحراء، قابطة الجزائر كذلك، وقابطة حتى لتونس. هذه النجمة ديالهم، الراية ديالهم. توسع أبو الحسن الماريني حتى لتونس. هذه جهة تلمسان، آثار المنصورة، هادو آثارات ماريني أبو حسن. جات الدولة السعدية، هادو راهم الفتوحات ديال السعديين وصلوا حتى لطومبوكتو في السودان باش كيجيبوا الذهب والسكر وبزاف د الحوايج. هذه الدولة السعدية. الأندلس ما بقاتش خلاص. العثمانيين خداو الجزائر. دابا حاليا هذه الدولة السعدية يعني واحد الأوج ديال التوسع من طنجة غادية حتى لنهر السنغال، موريتانيا، الصحراء الشرقية، مالي، الصحراء ديالنا، الصحراء حتى الجزائر اللي فوق الشرقية، وفي الجزائر كاين العثمانيين. هذه الدولة العثمانية قابطة من تركيا، اليونان، الشرق الأوسط ديال ديك الساعة، بغداد، مصر، ليبيا، تونس، الجزائر. الجزائر كانت عبارة على شريط في البحر غادي مع البحر مباشرة، الصحراء ما عندها حتى حاجة ما عندها. جات الدولة العلوية مولاي إسماعيل، بقاو نفس الحدود ديال ديك الدولة في داك العظمة ديالها. على مولاي إسماعيل كيستقبل السفراء ديال لويس الرابع عشر الإمبراطور الكبير ديال ذاك الوقت. هنا كذلك نفس الشيء، استقبالات ديال السفراء ديال اوروبا عند مولاي اسماعيل. هذه الدوله العلويه كتبدا مولاي علي الشريف وهي غاديه مولاي اسماعيل الى اخره حتى كتوصل لمحمد الخامس، الحسن الثاني الله يرحمهم، ومحمد السادس الله يحفظه. يعني ابا عن جد دوله عريقه تابعين للبيت، سلاله من بيت النبي، ماشي شي وحدين ملقطين بحال الجزائر. هذه كارت قديمه ديال المغرب. كنشوفوا على ان المغرب هذه كترجع 300 عام. المغرب قابط حتى تلمسان وهران، وقابط حتى الصحراء ديال الجزائر، الجزائر وتونس، ما عدا واحد الاقاليم صغيرين عند العثمانيين. هذا المغرب خريطه قديمه ديالو حتى هو عندها واحد 300 عام، هي غاديه حتى لتحت واد الدرعا، وغاديه مملكه تسمى لومبير دو ماروك، رويوم دو فاس اي دو ماروك، يعني فاس ومراكش المغرب. كذلك A map of Empire of Morocco، يعني Kingdom of فاس موروكو، يعني مملكة فاس ومراكش، إمبراطورية فاس ومراكش. هذه الجزائر كانت يلا واحد الولاية ولا طريف تابع للإمبراطورية العثمانية كبيرة. نهار دخلت فرنسا في 1830 دخلت الجزائر، هادشي اللي لقات، هادشي اللي خدات. الساحل، دارت إقليم وهران، إقليم الجزائر، إقليم قسنطينة، هادشي اللي كان عند الجزائر اللي خدات فرنسا. هذا داك الحد اللي بيننا وبينهم. هذا المغرب اونبير دو ماروك، شو قداش واخد حتى الصحراء الجزائريه اللي الشرقيه ديالنا اللي مغتصبها دابا. الجزائر كانت يلاه دويله الجزائر، دويله تونس، وحنا اونبير دو ماروك، دونك ما كاينش عندهم شي حاجه. هادو الحدود ديال الاستعمار ديال فرنسا. طنجه قابطها دوليه، الشمال والجنوب عند الصبليون وإفني، فرنسا في الشرق.
الدوله المغربيه كانت دوله عريقه. هادو الملوك كانوا كيديروا مراسلات من ايامات الادارسه، هادو الطوابع ديالهم، الشيء اللي ما كانش عند الجزائر نهائيا. هادو الملوك ديالنا كي كانوا في اللباس ديالهم في بدايه القرن، هذا مولاي عبد العزيز لابس لباس مزيان بمدايات كذا، هذا السي محمد الخامس لباس يعني نقي رومي مغربي وطني. هكا كان المواطن ديالنا عند دخول فرنسا، لباس مزيان جابادور خنجر، وعنده الغيره والشهامه على دارو وعلى ولادو، مسلح وحيوي. كذلك هذه شي 150 عام كان عندنا البريد، ها نتايا الطابعة الصويره، العرائش، فاس، مكناس، الرباط، هادو الطوابع ديال البريد. كان البريد عندنا من قبل حتى الاستعمار، ملي جات فرنسا هادو الطوابع البريديه كان بريد المغرب وماروك، ما كتلقاش فرنسا. هذه النجمه في 1915 هذه هي الغايه ديالنا، ولات خماسيه، كانت سداسيه دابا ولات خماسيه في 1915 الى يومنا هذا. دونك قلنا البريد ديالنا كان هو هذا مستقل، ما كاينش فيه ريبوبليك فرونسيز، كاين ماروك. العمله ديالنا من هذه 13 القرن، ها الادارسه داروا هذا الدرهم هذا فاس في 172 هجريه ديال الفضه. هادو عملات موحدين، يعقوب مكتوب يعقوب المنصور المهدي امامنا. هادو الدينار الذهبي ديالنا، الشيء اللي ما كانش في الجزائر، ما عندهاش هي دوله خاصه بها ولا ايطا. هادو الدراهم الفضيه ديال الموحدين، فيهم المهدي امامنا لتحت، المهدي بن تومرت. هادو يعني مسائل رموز السياده ديال الدوله. هذه العملات ديالنا، هذه هي النجمه السداسيه اللي كانت عندنا ولات تلغات في 1915 ولات راهي خماسيه. كتلقاو هنا ريال يوسفي الشريف، درهم عزيز راجح، هادو فلوس يعني فيهم اسماء الملوك. اذا هذه ضرب بفاس 1290 العاصمه، ها النجمه المغرب، هادو رموز ديال السياده ما كانوش عند الجزائر. الجزائر ما عندهاش نقود بحال هذا الشكل هذا. العثمانيين اللي كانوا مكلفين بعد جات فرنسا، ها هما هادو الفلوس. باش دخلت فرنسا لقات هاد الفلوس هادو، المسكوك الحافظي مولاي حفيظ، النجمه ديال المغرب، ضريبه باريس، التاريخ، الموزونات، النجمه الخماسيه والسداسيه، يعني نقود مغربيه. هادو الفلوس اللي كنا كنتعاملوا بهم ايامات فرنسا، قطعه تساوي 1 فرنك كتلقى هنا امبير شريفيه، امبراطوريه الشريفه، الدوله المغربيه. اذا فرنسا كانت معترفه لنا بانه في ظل الحمايه ديالها كنا دوله. الجزائر كانت احتلال كامل، ريبوبليك فرونسيز ها هي. كتلقى الجيري لتحت يعني كاقليم، بعض النوبات كيديروها ماشي مره، غير الله في هذه الفلسفه اللي دايرين الجيري. من بعد كانت ريبوبليك فرونسيز 1.6 ليبرتي ايغاليتي فراترنيتي. هذوما الفلوس باش كانت كتعامل الجزائر طيله 130 عام ديال الاحتلال الفرنسي. ما كاينش عمله ديال الدوله الجزائريه. نعاود الوراق، البنك المخزني المغربي، بنك ديتا دو ماروك، دونك عندنا واحد لونتيتي مستقله بالنجمه ديالنا بكل شيء ديالنا. هذه دوله ديالنا تحت الحمايه ماشي استعمار. كذلك هي تحت الحمايه امبير شريفيان، ضريبه بباريس الدوله المغربيه، السكه المحمديه الشريفه يعني محمد الخامس، هادشي 1951. هنا في الاستقلال 1956 المملكه المغربيه الشريفه، امبير شريفيان دائما نجمه ديال التاج الملك، نقد مصوب فرنسا ولكن دائما المغربيه الشريفه دائما. هذا الوضع الحالي ديال المغرب ديالنا الحمد لله يعني. ومازال ان شاء الله غادي نحرروا الصحراء الشرقيه. الملوك الثلاثه، المحرر محمد الخامس، الموحد الحسن الثاني، والملك الشاب محمد السادس الله ينصرو. خوتي انا دابا قلت لكم اللي كاين، حنا عندنا التاريخ ماشي